his music is saying "F you" to the audience, but in a really beautiful way. It's like, "You, I love you. Now let me play you some beautiful music." You know, so there's this feeling like they're gonna do whatever they want and assert their own will and not worry about how it's being understood or whatever. Yet the wonderful thing about that is that it speaks to people. السلام عليكم، مرحبا بكم في فلوق جديد. مرحبا بكم. اليوم غنديروا واحد الفلوق خفيف ظريف في مراكش. دابا جينا لجامع الفنان لقيناها خاويه تقريبا حيت الصباح هذا تقريبا 10 الصباح. غنحاولوا نرجعوا ليها في العشيه و نمشيو ندوروا شي دوره ملي نسالوا من جامع الفنان غنمشيو ان شاء الله على سمعة الكتبيه. هي لهيه ما عرفتش كتبان لكم لهيه. يا ملي نسالوا من سمعة الكتبيه ان شاء الله نحاولوا المهم نديروا شي دوره في مراكش خفه نزربان. عندنا دابا غير يومين ولا نهار في مراكش. خصنا يلاه معنا كاملين نكتشفوا مراكش. يلا احنا جينا دابا لسمعة الكتبيه حتى هي لقيناها خاويه وخاويه بزاف كاع. هانتوما هادي دابا من هنا حتى هنا كتسمى سمعة الكتبيه. فيها تقريبا شي 550 كيلومتر. علاش تكذب؟ المهم ما غاديش تكملها، غتمشي حداها دابا لتحت. المهم كتشدك الدوخه. غنقربوا ليها مزيان مزيان مزيان. ها انتم الاخوان والاخوات، كل ما كنزيدوا كنقربوا وكل ما هي كتطلع لفوقها. ما عرفت علاش، غير كنزيدوا للقدام هي كتطلع لفوق. ها هي ها 550 كيلومتر. تسنى 550 كيلومتر. لا هو ماشي 550 كيلومتر. تكونوا قريتوا داكشي في التربيه على المواطنه في التحضيري. المهم سيروا للكتاب ديال التحضيرات تلقاو المتروات ديال الكتبيه وداكشي كامل. يلا جو واحد. دابا ملي سولت هنايا قلت لهم واش 550 كيلومتر، قالوا لي لا 550 كيلوغرام. لا ما تيختليش هي. واش هي هذيك ولا ما هي هذيك؟ المهم يا اما كيلوغرام 550 كيلوغرام يا اما كيلوات. بركه صاحبي بركه. سي بون صاي. دابا سالات الدوره ديالنا حدا سمعة الكتبيه. جينا حدا واحد الجرده كاينه حدا سمعة الكتبيه. يعني الا بديتو معايا البيال راه هي سمعة الكتبيه هنايا هكذا. دابا غنمشيو للوجهه القديمه اللي هي غنمشيو لواحد المول كاين هنايا سميتو مول. المهم حتى نمشيو ليه ونوريكم السميه ديالو. ها انتما هنا اصحاب الرياضيات التماثل المحوري. دابا هادي كاينه هنا. سير وها هي اختها ليه. دابا نقطة التمحور ولا سميتها المركز الانتقال كاين هنا. هنا كاين هنا. دابا صحاب المط دابا حسبوا لينا
الزاويه القائمه ديال ثلاثي الاضلاع برعايه المساحه. واحد الاضافه غنزيدها لكم الاخوان الاخوات الكرام، هنا في مراكش كلشي رخيص بزاف بلا قياس كاع. علاش؟ الاوتيلات رخيص، الماكله رخيصه، كلشي رخيص. بحال دابا هاد الاوتيل، هاد اوتيل 5 ايطوال كيكريو فيه غير 50 درهم، 50 درهم للسيمانه. المهم اللي جا راه اللي جا نمشي ليه. دابا غنمشيو نسولو على السميه ديال مراكش، فين جابوها، علاش سماوها بالضبط مراكش. الله، كاين واحد الراجل هنا نسولوه نسبقو به. السلام اخويا، عافاك بغيت نسولك فين جابوها السميه ديال مراكش، فين جابوها؟ انا كنت في التليفون هذا شكون انت؟ لا خويا سير تلعب سير. والله اسمي ديال مراكش خويا اسمي ديال مراكش صافي اسمح لي بغيت نسولك اسمي ديال مراكش كتعرفني؟ اسمح لي اخويا اسمح لي. دابا يلاه تفكرت السميه ديال المول، سميتو مروكو مول. مروكو مول غنمشيو ليه نديرو شي دوره تما. صراحه غنمشيو ليه حيت فيه لا كليم، فيه لا كليماتيزور والبرد سميتو والحال سخون. هنايا غنمشيو غير نتبردو تما، ومن هنا كنصوروا لكم داكشي كي داير ونخرجوا. دابا هنايا اللي بغا يكري البيكالات مثلا ما عندوش طوموبيله ولا سميتو باش يدور، غيجي لهنايا غيخلص البيكالا. هنايا ها هما البيكالات، سير واو هما عاوتاني 50 درهم للنهار، السيمانه 150 درهم، الشهر 300 درهم، العام 50. ولكن اصاحبي راه رخيص في العام، ولكن ما رخيصش اصاحبي، راه غتشري البيكالات ديالك. انساتي سادتي، اليوم لقيت لكم البحر ديال مراكش. شكرا. اول مكتشف للبحر المراكشي هو بيان سيغ. المهم ها البحر، وهذا البحر ديال مراكش. ها دابا نعوم واحد شويه ياك، بعد 5 دقائق ونكملوا الفلوق صافي. علاش؟ ها انتم الاخوان، دابا ها مراكش فين كاينه هنا بالضبط، ها اكادير كاينه هنا، وها البحر ياك، وكتجي حتى لهنا. ها الحلم ديالي فين كاين هنا. المهم داكشي كامل زوين، المغرب زوين غير ما كنعرفوش ليه. شي وحدين دايرين اضراب هنايا وعلقوا هاد اللافتات. النقابه حق المشروع، شتو الاضراب، ما عرفت علاش بالضبط داروا اضراب هنايا. ها نتوما موغادور مقبره الحقوق. واقيلا خدامين هنا وما كيخلصوهمش مزيان وما كيعطيوهمش الحقوق ديالهم ولا الصالير ديالهم. ها على اي نكملوا الفلوق ديالنا. ها شتو هذا عيب، هذا عار، عطيونا حقوقنا، هذا عيب، هذا عار، هذا عيب، هذا ها. واحد الديكور عاوتاني عجبني بزاف، زوين بحال المايسترو. هذا مايسترو، وهذا هز الكمان، وهذا الواحد الكلارينيت ولا ما عرفت سميتها كاين هنا.
ما غاديش تبان لكم بزاف حيت الضوء. عذرونا حتى نشريو الكاميرا ديالنا. هانتوما الكمان هذا، هذا اللي عنده الكمان، وهذا عنده معرفتش هذا كمان كبير، وهذه الكلارينيت. لا هو الكلارينيت كتكون صغيره، هذا سميتو وقيلا داكشي اللي سميتو. ها انتم واخا دخلنا الاوتيل، ولكن الا بالونا شي حاجه. واي فين جيتو؟ دور عندنا صاحبي. اخا الخاوه ما بغاش يدور، ما بغاش. خليوه بحال هنا دابا كيكون زوين غير في الليل. شتو هانتوما كيكون في الليل حيت كيشعل فيهم الضوء والموسيقى وبنادم بزاف. ديك الساعه كيكون زوين بزاف، ولكن دابا خاوي بزاف. كثرت عاوتاني الكلمه ديال بزاف كنت واقيلا شي 60 مره في هاد 5 دقائق 5 ثواني. دابا اش كتشوف هنا؟ اش كيبان لكم هنا؟ صلبان ديوالين اخيرا وصلنا لمينارا مول. ايوا مالوش فيها وي دابا الاخوان يلاه دخلنا المينارا مول. غنحاولوا نديروا شي دوره خفيفه هنايا، ما بقاش عندنا بزاف الوقت، ونوريكم الحوايج اللي كتعاود هنايا. بالنسبة لهذه 650 درهم الثانية. ها انتم هادو سولنا مول المحل قال لنا هادي وهادي 650 درهم، وهادي ب 400 درهم. رخيص داكشي، رخيص بزاف. ها انتم داكشي ديال المقرا والذهب. دخلنا واحد المحل دابا ديال المقرا. ها انتم منارة كتمي مراكش. منارة كتعتبر من يا مار تصدى صاحبي. يلاه جينا دابا. منارة كتعتبر هذا صاحبي.